النعاس من مورا 12 الليل كيقتل جسدك بشويه. اول حاجة خصك تعرف، كل ما نعستي من مورا 12 الليل كيقل عندك دورات النوم العميق، يعني نعاسك كيكون سطحي. وحنا كنعرفوا بان النوم العميق هو اللي كيعالج، اللي كيرمم المخ، كيحيد السموم، كيحرر المشاعر، كيجدد الخلايا، وكيحافظ لك على التركيز. وهذا الشيء هو اللي كيفسر علاش وليتي كتنسى وما بقيتيش كتركز بزاف في النهار الاخر. ركز مزيان، لما نعستي مورا 12 الليل كتخربق لك الهرمونات وكينقص عندك هرمون الميلاتونين اللي كينظم عملية ديال النعاس، وفي عوضه كيطلع لك الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر. داكشي علاش لاغد كتصبح معصب على سبه، حساس، جسمك كاع مدكدك، وعلى سبه كتقدر تفرقع. ثلاثة، ما حدك كتسهر كتزيد عندك الكريشه والشحيمه وكتنفخ. علاش؟ لان جسدك كيخزن الدهون ماشي فقط بالماكله وانما حتى بالنعاس المتاخر والقليل. وكون غير هادشي، المشكلة في المناعة اللي كتبدا كتضعف مع الوقت، عضلات القلب اللي كتبدا تضعف، ال tension كيطلع، التجاعيد كتكتار، كتشرف قبل الوقت، العينين كيدبالو، خصوصا الى قرنتي السهير بالتليفون كتزيد تكحلها. الا عجبك الفيديو خلي لي واحد شكرا صغيرة في التعليق وبارطاجيه مع كاع هذوك السهاره.